السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هنا انا في مراكش، هنا خرجتنا اختي ناكلو كنافه عند السوريين. هنا كيف ما كتشوفوا انا صورت معكم هنا واحد بلاصة زوينة. هنا ان شاء الله راه انا غنشارك معكم، راه شفت الطريقة كيفاش كيديروا ليها وغادي نشاركها معكم، كتجي زوينة. غنشارك معكم هادي اللي كتشوفوا فيها دايرة، هذا هو المحل ديالهم.